الرحمن قد نزلا بلا ريب ولا نقص، به نستبصر السبلا. به منهاج أمتنا، به نتجنب الزللا، هو النبراس يرشدنا، به نستلهم الأملا. تطيب به جراحات ويشفي الداء والعللا، ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد. تحف قرآنية ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. والله يا الله يدي العافية إن شاء الله. سمعنا عنكم الكثير وسمعنا من الشيخ برضه. جزاك الله خير شيخ. ريت نسمع منكم زيادة إن شاء الله. معين لا ينضب كتاب الله سبحانه وتعالى. شيخ أحمد سمعنا حاجة كده مما تحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا، إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا، ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. جزاك الله خير. أحسنت يا أخي، بارك الله فيك يا شيخ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا
يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. أحسنت يا أخي، جزاكم الله خير والله يا أخي، ربنا يتقبل منكم ويزيدكم من فضله. بارك الله فيك. سلام، أصوات ندية وتلاوة خاشعة، نسأل الله القبول. ربنا يتقبل يا رب العالمين. نسأل الله يجعلنا جميعا من أهل القرآن. نسأل الله. إن لله أهلين من الناس. قال من هو يا رسول الله؟ قال أهل القرآن، هم أهل الله وخاصته. الشيخ قرأ سبحان الله، الشيخ قرأ قصة، وشيخ أسامة قرأ نحن نقص عليك أحسن القصص. هل أحسن القصص يوسف، قصة يوسف عليه السلام؟ وعلى قولين أحسن القصص. أنا دائما بقول ما في تعارض، يعني بعض المفسرين بيذكروا أحسن القصص القرآن وينتصروا لذلك، وأحدهم بيقول أحسن القصص سورة يوسف اللي هي قصة يوسف عليه السلام. فأنا أقول نجمع بين القولين، أحسن القصص مطلقا القرآن، وأحسن قصص القرآن قصة يوسف عليه السلام. قصة يوسف عليه الصلاة والسلام ليه ربنا سماها أحسن القصص؟ لأسباب. أولا قصة يوسف عليه الصلاة والسلام جاءت في القرآن في موضع واحد، مع أنها قصة مطولة يعني، بل يوسف عليه السلام ما ورد ذكره في القرآن إلا في سورة يوسف، وتاني في موضعين. يعني يوسف عليه السلام يمكن في القرآن أظن حوالي 29 مرة اسم يوسف عليه السلام، إذا كان الرقم صحيح عهدي به طول. ف27 في سورة يوسف، وموضع في الأنعام وموضع في غافر. في الأنعام في تلك حجتنا آتينا إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف. وهناك ولقد جاءكم يوسف من قبل البينات حتى فازتم في شكل ما جاءكم حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. فإذا هو رسول، نبي ورسول عليه الصلاة والسلام. فأحسن القصص لأنها جمعت في موضع واحد، أحسن القصص لأنها بدأت برؤية وانتهت بتأويل الرؤية، وأحسن القصص لأنها بدأت بالموجز ثم جاءت الأنباء بالتفصيل. ممكن يا شيخ ممكن نقول بدأت بالبلاء وانتهت بالتمكين؟ أيوة نعم، تعرض لابتلاءات كثيرة، لكن في كل بلاء ربنا بيجعل له منحة لا تخطر بالبال. فسبحان الله، شوف نقله الله سبحانه وتعالى من غيابة الجب إلى غاية الحب. كيف يا شيخ؟ ربما كان في غيابة الجب إخوته، بعد ذلك ربنا نقله لغاية الحب يعني. فكل من رآه أحبه. وبعدين برضو سبحان الله، شوف الناس وانتوا ناس الإعلام مش كده؟ ناس الإعلام بيقولوا القصة المثيرة هي اللي بيكون فيها الملك والحكم والرئاسة والسياسة دي أخبار مثيرة مش كده؟ واللي بيكون فيها الكلام عن الجنس عموما يعني برضها مثيرة جدا يعني. واللي بيكون فيها الكلام عن الجريمة برضو، لما يكون كلام عن الجريمة شيء حدث مثير جدا. أيوة. أو كلام عن شغل النساء والأشياء زي دي كلها مثيرة، دي كلها اجتمعت في سورة يوسف عليه الصلاة والسلام. طيب يا شيخ نختم بأكثر فائدة كده انت وقفت معاه من سورة يوسف، أكثر فائدة كده. سبحان الله، آخر السورة كما قال الله عز وجل لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى. وطالما هي قصص وقصها الله عز وجل وهو يقصها الله سبحانه وتعالى، فوائدها ما بتنتهي أبدا. سورة يوسف عليه السلام فوائدها لا تنتهي والله، يعني قدر ما تفكر في الفوائد فيها والاستنباطات اللي فيها والحكم والأحكام اللي فيها ما عندها نهاية. يعني ممكن نقول الفائدة يا شيخ إنه فوائدها لا تنتهي. أي والله فوائدها لا تنتهي، والله لا تفنى أبدا يعني سبحان الله. وهي ذات تسلية، هي ذات لما نزلت على النبي عليه الصلاة والسلام نزلت عليه تسلية. أول حاجة تهيئ للهجرة، يعني شوف يوسف عليه السلام يعني هو حسب فهمه هو طفل صغير إنه حياته كلها وراحته ودنياه وآخرته يكون مع أبوه. لا، يمشي الجب
من الجب يمشي لبيت العزيز، وفي صورة العبد المملوك عشان يبقى الملك والحاكم. آية من آيات الله سبحانه وتعالى. فالله قال للنبي عليه الصلاة والسلام إذا قومك أخرجوك هتمشي لقدام، ما حترجع لورا، زي ما يوسف عليه السلام مشي لقدام. عشان كده قال إنه من يتقي ويصبر إن الله لا يضيع أجر المحسنين. يعني دي ما لي أنا براي، لكل المحسنين يتقي ويصبر. في قصة يوسف ذاته ممكن احنا نتناوله في الحلقة الجاية، الموضوع بتاع العفة، احنا محتاجين شيء في موضوع عفة يوسف، وذكرت في موضوعين ممكن نتكلم عنها في بداية الحلقة الجاية إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله. بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. على كده الشيخ. على بركة الله. الله يكرمكم يا شيخ، جزاكم الله خيرا يا شيخ. بارك الله فيك. السلام عليكم ورحمة الله. الله يكرمك. بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. حياك الله في الشيخ. منهاج أمتنا به نتجنب الزللا، هو النبراس يرشدنا به نستلهم الأملا، تطيب به جراحات ويشفي الداء والعللا، ويرفع قدر صاحبه ويكسى في غد حللا.